يقال انه فرعون موسى سنة 74 اتعرضت مومياء لخطر التحلل، فكان لازم يسافر فرنسا للعلاج. طلع له جواز سفر دبلوماسي، وفي مطار لو بورجي اتعمل استقبال رسمي لمومياء ملك مصر الأعظم رامسيس الثاني. خلصت الأسرة ال18 اللي كان فيها إخناتون وتوت عنخ آمن، وجت الأسرة ال19 اللي كان من أشهر حكامها مين؟ ابن الإله رع. أبوه هو سيتي الأول، أمه هي تويا. كان عنده زوجات كتيرة أشهرهم نفرتاري. نتيجة لذلك كان عنده أكتر من 100 ولد وبنت، أشهرهم مارن بتاح اللي مسك الحكم بعده، وميريت آمن اللي هو اتجوزهم. وهو عنده 14 سنة كان ولي للعهد، وكان بيشارك أبوه في حملات عسكرية وبيشاركوا في إدارة البلاد. فكان قادر إن هو لما أبوه مات إنه يمسك حكم مصر وهو عنده تقريبا 20 سنة. حكم مصر 67 سنة، مات وهو في التسعينات. ولما مات وحللوا الموميا بتاعته ما لقوش فيها أثار للغرق، بالعكس لقوا فيها أثار لآلام الشيخوخة زي خشونة الركبة. كان محارب عظيم، كان الجيش المصري في عهده فيه أكتر من 100,000 جندي. كان ليه انتصارات عسكرية كبيرة، من أشهرها انتصاره على قراصنة، كانوا بينهبوا السفن المصرية على طول البحر المتوسط، إلى جانب حروبه ضد الحيثيين. دول قعد يحارب فيهم 15 سنة، نهاية بمعركة قادش ومحدش كسب. فعملوا أول معاهدة للسلام في العالم. لكن يقال ان سيتي الأول أبوه هو اللي سبقه وعمل أول معاهدة للسلام، وكانت برضه مع الحيثيين. توت عنخ آمن أهميته في انهم لقوا ليه مقبرة. هو كان ساب الأقصر بحالها متحف مفتوح لأثاره، لم يصنع أثر إلا وكان تحت سلطاني. كان موجود ليه أثار في الأقصر، في معبد الكرنك، في معبد الأقصر، معبد الروميسيوم الجنائزي بتاعه. كان باني لتويا ونفرتاري أجمل مقابر وادي الملكات، إلى جانب مقبرة كبيرة أهم اكتشاف في وادي الملوك بعد مقبرة توت، اللي هي مقبرة كان عاملها من رمسيس الثاني عشان يجمع فيها أولاده اللي كانوا أكتر من 100، وفي منهم ماتوا وهو لسه عايش. إلى جانب مسلتين، واحدة لسه في الأقصر والتانية راحت هدية لفرنسا في ميدان الكونكورد في باريس. كل ده بالإضافة لتحفة أبو سمبل اللي فيه معبد لنفرتاري التي تشرق الشمس من أجلها، كمان معبد للملك بيحكي تفاصيل معركة قادش لأن كان فيها خيانة، وكمان بتتعامد الشمس مرتين على وش الملك، ومش معروف المرتين دول بيرمزوا لإيه، ومش أكيد إن مرة علشان ميلاده ومرة عشان توليه العرش. نتيجة لكل ما سبق فهو مش فرعون موسى. إيه ما سبق ده؟ نقول كمان الأكتر من 100 ولد وبنت، 90 سنة اللي مات بعدهم. وآية في القرآن بتقول: ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. أقسمت بمجدك يا إله العظيم لأجعلن شعبي هو الأقوى والأعز، ولأجعلن ابن أرضي وشارب ماء نيلي فوق كل الملوك، وسأنشر نورك من مصر ليضيء ظلام الكون.